مساء الخير صبايا، يسعد لي أوقاتكم جميعا. إن شاء الله هيك يا رب تكونوا بخير وأنتوا عم تحضروا روتيني لليوم. وأول شي بدي أرحب بكل الأشخاص اللي انضموا جديد على قناتي. أهلا وسهلا فيكم كلياتكم، وإن شاء الله هيك يا رب يكون يومكم حلو وجمعة مباركة علينا وعليكم. وهيك بدي أتمنى لكم نهاية أسبوع سعيدة مثل ما أنتوا بتتمنوا وأحسن إن شاء الله. وأول شي خلينا نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بدي أتمنى أنكم هيك تكونوا عم تستقبلوا كل يوم من أيامكم بالدعاء والتوكل على رب العالمين، ودايما أحسنوا الظن برب العالمين وتفائلوا وعطوا لحالكم كل يوم زرعة أمل وحبوا للناس اللي بتحبوه لإلكم، لأنه عن جد وقت تتمنوا الخير لغيركم صدقوني رح تشوفوه بحياتكم. ببداية كل يوم قولوا لحالكم الله معنا، هو بيتولانا وبيحفظنا وبيتولى كمان أمورنا. إن شاء الله هيك يكون يومكم يعني عم يحملكم كل الخير والسعادة يا رب، وتكون هالجمعة خير علينا كلياتنا وهيك مليانة بالرزق والراحة والبركة. وهلا راح أخبركم عن بداية روتيني من بداية يومي. مثل ما انكم شايفين الجو هيك شتاء وغيم وكان هيك شوية برودات، بس مع هيك كنت فايقة الصبح متنشطة، فشربت قهوتي على السريع مشان هيك أصحصح وأبدأ بشغلي. كنت حاطة ببالي من قبل بيوم إنه بدي أقوم وأعمل تنظيفة للمطبخ. هلا أنا بديت معكم بالبداية شلون هيك عم بنظف وبعمل تنظيفة يعني عميقة للمطبخ، لأنه قبل بيوم عملت أكلة وهي يعني باذنجان وقليت وعملتها هيك بشكل جديد، يعني أكلة غربية وشرقية، بس ما حطيت لكم إياها ببداية الفيديو. قلت أول شي رح أشارككم هيك بنشاطاتي يعني لحتى هيك من أول ما تشوفوا الفيديو أعطيكم زرعة نشاط ليومكم، وقلت بعدين بضيف لكم الطبخة اللي عملتها قبل بيوم. فهيك اليوم بديت معكم بتنظيف لتاني يوم، وبآخر فيديو رح أحط لكم طبخة قبل بيوم. فوالله مثل ما بتعرفوا إنه هلأ نحن صرنا هيك جو الشتاء، يعني إنه كل شهر بحب أعمل لمطبخي هيك تنظيفة عميقة، وخصوصي إنه بالشتاء ما بنفتح كتير مثل وقت بنكون بفصل الصيف، فمضطرة إنه كل شهر أعمل تنظيفة يعني منيحة للمطبخ لحتى هيك يعني يظهر وتتغير واحد هيك نفسيته وقت بنظف البيت وخصوصي المطبخ، لأنه عن جد أكتر مكان بشوفه بيتوسخ بالبيت هو المطبخ، وأكتر مكان بيحتاج للتنظيف هو المطبخ، لأنه أغلب وقتنا بنقضيه بالمطبخ، وتجهيز أي أكلة في وراها شغل، وخصوصي الأكلات الغربية. أنا كتير بعمل أكلات غربية، وهدول الأكلات كتير بحسهم بيوسخوا المطبخ، وحتى بيعملوا مثلا زفر للحيط أو السيراميك اللي ورا الفرن وهيك وقلي. بتعرفوا يعني الأكلات الغربية أغلبها يعني بدها قلي، فلهيك كتير بيتوسخ المطبخ. وأنا بحاول إنه بعد كل أكلة بعملها إنه أعمل تنظيف مثل ورا الفرن أو مكان المجلى، بس ما بيمنع إنه كل شهر نعمل هيك يعني نتنشط ونقوم هيك نعمل تنظيفة لحتى ما يتراكم علينا شغل المطبخ أو شغل البيت ككل. يعني أنا من وقت ما صار عندي ولد صرت كتير أقسم شغلي. قبل كنت أشتغل كتير شغلات بنفس اليوم وما تفرق معي، لأنه يكون يومي طويل وأنا يعني أعرف هيك أنظم وقتي مثل ما بدي. فلما بيكون في ولاد لأ، هن يعني بدنا ننظم وقتنا على أساس نومتهم، على أساس أكلهم وقت أكلهم وشربهم، وهذا الشي كتير بياخد شغل ووقت خلال اليوم، فما فينا كل شي بدنا إياه نعمله بنفس اليوم. لهيك إنه أنا كتير بجزء شغلي، ومثلا حتى إذا بدي أعمل تنظيف للمطبخ ما بعمل كل شي مع بعضه، مثلا الخزن الفوق والخزن التحت، البراد، الفرن، السيراميك، ما كل شي بقدر أعمله بنفس اليوم. قبل لا كنت أقدر أعمل يعني مثلا في من الساعة 8 الصبح أضل الساعة 6 عم بشتغل بالمطبخ. طبعا أكيد الواحد بيتعب، بس أنا مع تقسيم الشغل، لأنه منعود بنشتغل هيك بإتقان أكتر، وإنه ما كتير بنتعب ويعني نضغط على حالنا بشغل البيت، مو بس إنه شغل المطبخ.
فأول شي متل ما شفتوا شلت الأغراض اللي موجودين عندي على المرمرة، سويت الشباك من برا لما عم بسويه ما قدرت أصور لكم إياه، مع العلم هلأ يعني نحن جايين على وقت مطر وكل يوم يمكن هذا الأسبوع يكون الجو ماطر، بس قلت معلش إنه أنا بدي أعمل خلص تنظيف لكل شي، يعني في صار هيك غبرة وصار هداك الأسبوع عاصفة وهيك، فلما الواحد عم بيفتح لحتى يهوي أو إذا كنت عم بقلي أو بطبخ عم يدخل غبرة للبيت، فقلت معلش إنه بدي أليف الشباك من برا ومن جوا. بعدين جبت بخاخ خاص للسيراميك مشان إذا في مثلا بوقت القلي لما بيطرش بيعلق الزفر أو الزيت على السيراميك، فبخيته تركته تقريبا لمدة 5 دقايق وبعدين ليفت، وبعدين جيت كمان على الفرن وبخيته كمان بالبخاخ الخاص اللي بيحل الدهون المتراكمة على السيراميك أو الفرن. أنا كتير هدول يعني ما بقدر بلاهم، يوميا لازم أستخدمهم لأنه كتير بيساعدوا على التنظيف. وبعدين كمان فكيت هدول وأنا بحاول يعني كل ما بشتغل بالمطبخ مثلا عندي بيكون قلي كونه بيطرش، فهدول بينتزعوا كل مرة إنه أفكهم وأنقعهم بمي سخنة وأحط لهم بيكربونات الصوديوم، وحتى بحط شوية خل، وكمان ببخهم من البخاخ اللي بستخدمه للدهون وبنقعهم بمي سخنة تقريبا لمدة ساعة، وبعدين كتير بصيروا عم يلمعوا. طبعا أكيد بلايفون بس بيكون خلاص يعني إنه مثلا الزفر اللي علقان فيهم داب فما بيعذبوني. وبعدين كمان جبت منهاج جايبته جديد خاص للستانلس أو الترسبات اللي بتتراكم من المي الكلسية على الستانلس أو الحنفيات، كمان حطيت منه هو مثل البودرة، وضفت كمان شوية بخاخ ومي وصرت أليفون بالليفة. هلا أنا للستانلس قبل من زمان كنت أستخدم السيفة، بس بعدين شفت إنه كتير غلط نستخدم السيفة للمجلى لأنه كتير بيقحط الستانلس فبصير شكله يعني ما حلو أبدا، وهو حرام يعني لأنه ستانلس جديد فما في داعي نستخدم السيفة. كل فترة أو كل يوم ببخن وبنقع شوي وبليفه بالليفة، ما لازم تكون إنه قاسية أو إلها شي مثل السيفة لحتى ما يقحطه يعني ينتزع شكله، ولأنه هو كمان جديد. وعن جد أنا كتير عجبني هاي البودرة تبعيت المي الكلسية اللي يعني اللي بتتجمع على الحنفيات لأنه صارت عم تضوي، يعني أنا بس حطيت من البودرة أبدا ما استخدمت شي مثلا ليفة قاسية أو سيفة، وليفتها نقعتها شوي وبعدين غسلتها. وهون هيك بعد ما خلصت المطبخ كتير أخذ أنا معي، ضليت تقريبا عم بشتغل 3 ساعات، والحمد لله صدفت بهذا اليوم إنه ابني من غير شر نام، أول مرة هيك بنام بهذا الوقت الطويل. بس أنا لأنه الصبح فيقته حاولت هيك ألعبه، طعميته فطرته وما خليته فورا ينام، وقلت لأنه بعرف عندي شغل، بس ما توقعت إنه ينام، تقريبا نام 2.5 ل3. فأول مرة بتصير يعني أنا ابني من أول ما ولد لحد هلأ ما نام هيك نومة طويلة، فالحمد لله يعني هالمرة هيك كأنه قلبه حسسه إنه أنا عندي شغل وما في عندي وقت إنه أتفضى لحتى أقضي وقت معه، فالحمد لله تيسرت وهيك أخدت راحتي بالشغل والتصوير. وهون بعد ما كل شي هيك تنظف ورتبته ونشف مكانه قلت هيك بدي أرجع كل شي لمكانه. يعني عن جد قضيت هيك يوم كان متعب ومليء بالشغل. نحن بنشوف الشغلة بنقول ايه انه بساعة ممكن اخلصها او ما بتاخد معي كتير وقت، بس وقت نشتغل ما بنحس شلون هيك الوقت بيمضى.
وهون هيك لآخر اليوم بعد ما خلّصت شغل وكان يعني أكلنا هيك عواضر بما إنه اليوم يعني يومتها كنت كتير هيك تعبت واشتغلت كتير شغلات، فما قدرت إنه أعمل طبخة وكان جاي على بالنا إنه ناكل حواضر. فوالله بعد ما خلّصت هيك آخر اليوم قلت لازم يعني أعمل هيك مَج زهورات واحد هيك يروّق فيه يعطيه هيك رواق بآخر اليوم بعد شغل وتعب يوم طويل. وهلأ رح أخبّركن على أكلة عن جد كتير كتير رح تحبّوها، أنا يعني عن نفسي كتير حبّيتها وعجبتني وكمان رح أعملها غير مرّة. هلأ أنا هاي الأكلة أول مرّة باعملها، هي عبارة عن بانجان. أول شي كنت مقشرة البانجان ومقطعته وبدّي أقليه، بس أول شي لازم نحضّر الحشوة اللي رح نحطّها بقلب البانجان، كمان مجهزة كنت بصل قشّرته قطعة بصلة وحدة لإنه أنا الكمية اللي رح أعملها من كبيرة أبدًا. أول مرّة كنت بدّي أعمل هاي الأكلة وما حبّيت أكتّر الكمية، قلت يعني إنه ممكن ما تعجبنا. بس الحمد لله يومتها كانت الأكلة كتير كتير طيبة وعن جد بنصحكم إنكم تجربوها لأنه طعمتها هيك جديدة وغريبة. أول شي قطعت البصل، بعد ما قطعت البصل حطيت شوية سمنة وقليته، حطيت كمان شوية توم، بعدين ضفت الفليفلة الحمرا والخضرا. أنا قطعت قرن واحد من الفليفلة الحمرا والخضرا. بعد ما دبلوا شوي ضفت اللحمة وقليتها. بعد ما قليت اللحمة آخر شي ضفت بندورة مقشرتها وكمان مقطعتها، ومثل ما بتعرفوا البندورة فورا بتستوي لهيك ضفتها آخر شي. وكمان قطعت البانجان بهي الطريقة، دي يكون يعني البانجان أنا جايبته يعني من قطع البانجان صغيرة لحتى أعمل هذا الشكل. وكمان إذا بتفضلوا أو إذا بتحبوا البطاطا مع هيك أكلات فيكم تقطعوها لقطع صغيرة وكمان تقلوها. هون متل ما لكم شايفين جبت صحن غميق، ضفت قطع البانجان على شكل زائد. هلأ هدول رح يكونوا القطع البانجان الكبيرة، الأطراف كرمال ما تطلع اللحمة بحط قطع بانجان صغيرة، بس على شكل زائد رح يكونوا إنه من صغار متل ما شايفين هون عم بطوي. بعد ما حطيت البانجان على شكل زائد بحط اللحمة اللي قليتها مع الخضرة وبسكر أول شي اللي على شكل زائد، بعدين الأطراف الصغار. عن جد طريقتها كتير سهلة، يعني يمكن انتو هلأ تشوفوها تفكروها إنه بدها شغل أو صعبة، أبدا أبدا ما بدها شغل. يعني أنا خلال ساعة كنت كل هدول الشغلات عاملتن وهيك صار معي هذا الشكل مثل هيك دائري وبقلبه بيكون حشوة اللحمة. حطيت شوي صغيرة من السمنة بأرضية البيركس. وبعد ما لفيت البانجان أنا عندي صوص البشاميل، هذا عملته يعني من الصبح لأنه بعرف إنه هاي الأكلة بدها صوص ما إنه أتلبك بشغلة، فعملته قبل بوقت. ضفت فوق صوص البشاميل، انتو فيكم تضيفوه بالكمية اللي انتو بتحبوها، فيكم تضيفوا هاي الكمية وفيكم تضيفوا أقل حسب كل شخص شلون بفضل. وعلى وشها بضيف الجبنة القشقوان، بشرت شوي جبنة قشقوان وضفتها على وشها وبكون محمية الفرن وبس بدي أحطهم لحتى تذوب الجبنة وتسخن طبعا الصوص البشاميل. وهون كنت كمان يعني مجهزة الرز، فيكم تحطوا الرز الطويل أو القصير، أنا حطيت القصير. وكمان رز الطويل مع هيك أكلات بكون كمان طعمته طيبة. هاي شكلها بعد ما طلعت من الفرن أخذت بس 10 دقايق يعني بس لشي دابت الجبنة. وحبيت أزينها هيك بالبقدونس كمان هيك فوقها، عطت كمان طعمة كتير كتير طيبة. ونسيت أقلكم إنه البطاطا المكعبات الصغيرة بضيفها أول شي يعني قبل ما أضيف اللحمة. عن جد طعمتها كتير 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 طيبة، هي ميكس بين الأكلة الغربية والشرقية. بنصحكم إنكم تجربوها لأنه عن جد طعمتها هيك غريبة وجديدة، وفيكم تقدموها لضيوف جايين لعندكم لإلكم لأولادكم لأنه أنا كتير حبيتها. وإن شاء الله رح أرجع هيك
هيك أعملها، بس لإنه أول مرّة باعملها فما حبيت كتير أكتّر الكمية، وحبيت هيك أفرجيكم شكلها من جوا وشكل الحشوة. ولهون بنكون وصلنا لنهاية روتيني لليوم، بتمنى يكون عجبكم وحبيتوه، وما تنسوني من اللايكات إنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وهلأ سلامات.